السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة خوكم فيك. ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا لاباس في افضل حال يا ربي. وزكارة في الغيارين وزكارة اللي ما يشتيوش المتابعين تاعي يكونوا ملاح. انا نقول لكم المتابعين تاعي ديما راهم ملاح، مادام انا معاهم ما يخصهم والو. المهم خوتي، ندخلوا direct في الموضوع تاعنا، مانيش راح نطول عليكم. حاب نوصيكم ونحذركم بما انه شهر رمضان قرب، ينعاد علينا بالصحة والهنا والخير يا رب العالمين. ان شاء الله ما ينعاد عليكم الا وانتم في اسعد الاحوال، وان شاء الله تتقربوا به ربي سبحانه باحسن شيء. على بالكم في شهر رمضان بزاف نتشهاو حوايج من برا، كاين اللي يتشهى زلابيه، كاين اللي يتشهى رخصيص من برا، كاين اللي يشريو اي حاجة تتشرى من برا. على كل حال، لانه في برا تكثر بزاف التجارة هذه ويكثر فيها البيع والشراء. المهم خوتي، الدرك الوطني قبض على مجموعه هذه واش تبيع؟ تبيع اللبن في رمضان يا خوتي، هذوك اللي يبيعوا في القناصل برا اللبن. الدرك الوطني دار معاهم تحقيق، وهنا كانت الصدمة يا خوتي العزاز. شوفوا اللبن اللي راكم تشربوا فيه، شوف يا خويا المستهلك واش راك تشرب. على بها نحذركم ما تشريوش من عند n'importe qui. شوفوا معايا الفيديو. حليب تاع شكارة. زيد. والدهان. زيد. زيت والسكر. زيد زيد زيد. السبريتسات. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبريتزال، سبريتزال يا خوتي، l'acide، سبريتزال معناته l'acide. راهم يخدموا لكم اللبن ب l'acide يا حبيبي، اللبن ب l'acide وانت راك ت consommer وما على بالك بوالو. اللبن راهم يخدموا به ب l'acide يا حبيبي. حذاري ثم حذاري، هذو راهم يقتلوا، هذو راهم يديروا رقبة كي والو هادو. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا اله الا الله. خوتي، اذا تحبوا تشريو اللبن شريو من بلاصة مع بلاصة معروفة ولا شريو تاع القرعة يا خوتي. وعلاه توصلوا رواحكم للدرجة هذه انكم تشريو من عند عباد ما تخافش ربي، همهم الوحيد ولا غير الدراهم يا خوتي، همهم ولا غير الدراهم. لا حول ولا قوة الا بالله. زيدوا اسمعوا زيدوا. عاود شوف. السبريتسال. خطرة اتصل بي هذا صاحبي مجهول ثاني، كان هو يرسلني خطرات عند حواني تما نخدم معاهم. قال لي راه عندي projet. وتاعش projet هذا؟ تاع فرماج، يخدم فرماج هكا واللبن. كيما راكم تشوفوا، سبريتزال هذاك يخدموا لكم به الفرماج، يخدموا لكم اللبن، وانت تاكل يا خويا وتتمتع وتقول لي بن شباب منا. يا خويا راك تشرب في l'acide. على بها نقول لكم خوتي ما تشريوش من n'importe qui، ما تخليوش كرشكم ديما اللي تغلبكم. حاولوا تدوروا على انسان يخاف ربي قبل كلش، قبل ما تاكل روح دور لي اشري من عند انسان يخاف ربي، شوف انسان ثقة يا خوتي، ما تشريوش من الزقاق يا خوتي. كاين عباد بزاف ما يخافوش ربي وهم الوحيد الاول والاخير هو الدراهم. هنا نصل لنهاية الفيديو. على بالي فيديو متواضع ومانيش تعب على المونتاج، لكن تعبي الكبير اني نوصل لكم الرسالة، لاني صح نخاف عليكم لانكم انتم خاوتي وانتم العائلة تاعي. اما هنا نصل لنهاية الفيديو. اللي مش مشترك في القناة يهبطوا يشترك لنا في القناة وفعلوا زر الجرس وخليونا j'aime لهذا الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال لي.